حبيباتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيده. خواتاتي، مرحبا بكم في القناه صوتي من حمام فرنسا. اللي بنبدوش ديالي خاطر بنبدوش في الجيران الصفار شوفوا بلحت البرني وصليت وقعتي كما كتشوفوا. الله جربت قبل منا ونصلي ونسلم على سيدنا محمد. البنات غندير معكم مقدمه خفيفه باسكو البنات البارح طلبوني على البرودوي اللي نقيت به البارح الفور تاعي. هذا هو البرودوي البنات اللي نقيت به الفور. السيب شريته من لوكلير، ينقي لي الفور هكا يقلع كل شيء. مهم البنات شباب بزاف. وثاني حاجه اللي رايحه بغيت نقولها لكم فيت في البنت اللي خلت في البارح تعليق اللي قالت لي حنان انا نصبح كي نوض ما نقدرش نوض بلاصتي وراني ناعيه بزاف وما نقدرش ندير كاع هاد الشغله كي زعما لكم ديروه نتوما نساء. انا نقول لك حبيبتي، اول حاجه صلي الوقت صلاه الفجر تاعها صليها في الوقت في وقتها اللي خليك تصليها في وقتها. يعني نوضي ديري هذه 10 دقائق ماشي ليك صلي وقاتك. كثري نهار كامل كثري الاستغفار حبيبتي. والصباح كي تنوضي عطي نص ساعه لعمرك ديري فيها ديري زومبا في التليفون ولا ديري حركات رياضيه في دارك، راح تعطيك طاقه ايجابيه بزاف والله راح تفوتي نهارك خفيفه. وبرمجي عقلك على طاقه ايجابيه. اول حاجه البنات في الليل كي تبغي ترقدي برمجي عقلك على غدوه واش غادي ديري وخصك ديري هذيك الحاجه. ما يغلبكش العيا باسكو الا عيرتي لي زاناليز وما عندك والو صافي دير عقلك هو اللي راه مكتئب وراه فاتيكي ماشي الكور تاعك باسكو عقلنا يخدم مع الكور. دونك عقلك هو البرمجي حياتي. ودرك البنات راح نخليكم مع التكمله تاع الفيديو تاع نهار البارح. ما غاديش تشوفوني بهذا القش. هذه اليوم الصباح صورتها لكم، يعني الفيديو كان البارح اللي صورته بالقش تاع البارح. يعني التكمله تاع الفيديو تاع البارح تاع النقاط تاع الفور راح تشوفوا وصفه تاع حشا اللي درتها في داري والتحليه اللي درتها في داري. وراح كل يوم ندير لكم تكمله، يعني الايام كل نهار نكمل نهار كل نهار نكمل هكا باش تعيشوا معايا اجواء في داري ونخليكم البنات مع هذه المقتطفات. وهنا يا البنات كما تشوفوا بديت معكم هذا الفيديو، يعني التكمله تاع الفيديو تاع البارح. يعني داك القش اللي دخلته في الماشينه راه غسل موليت قهوينا وكملنا غادي نديه نشره. ومن بعد هنا البنات كنت غادي ندير بلا بطاطا في الفور. هنا كنت فيرت البطاطا في الماء غسلتها مليح درتها تفيض، يعني غليتها في الماء ودرت لها الملح وخليتها حتى طابت البنات. ومن بعد هنايا غادي نجيب النكاع كما قلت لكم البنات. يعني هذه الطريقه تجي شابه بطاطا غاطات بالطحتيفلات فرomاج طحتيفلات و5 واقتصاديه بيسك درت لهم داك البارح. يعني في هذا الفيديو كنا تقهوينا بالبريوش اللي صنعته البنات شغل شبعنا. ودوك بغيت ندير لهم غير حاجه خفيفه اللي زعما كيما نقولوا الحشا حاجه خفيفه ما بغيتش نكثر. دونك درت هذا البلا يجي شباب البنات بالطحتيفلات يعني فرomاج طحتيفلات. ومن بعد هنا كي غليتها وقطعتها البنات غادي نقطعها دي غونديل ماشي غونديل يكونوا البنات يكونوا رقاق، يكونوا شويه غلاظ يعني يكونوا شادين رواحهم. وما تخليهاش ترطب كاع ترغدن، يعني تغليها في الطيب صح بصح تكون شاده في روحها ما تخليهاش ترغدن كاع ما تبقيش حتى كديري تلايميها. وهنا كما تشوفوا قطعتها كاع ودرتها في هذا البلا هو اللي غادي ندخله. هنا غادي نجيب كريم فريش البنات ليكيد. هذه هي البنات ندير كريم فريش ليكيد كما راكم تشوفوا. وغادي ندير انا زوج باش تجيني شابه. هذه هي لاباغي تاعها ولا هذه هي كما نقولوا الصلصه ولا لاصوص اللي غادي نديرها مع هذه البطاطا. درت جوج قويبس تاع كريم فريش ليكيد. غادي نحك زوج ريسان تاع ثوم البنات، نحك زوج ريسان باش تعطيني بنه شابه. هنا اللي عندهم الثوم يابس يديروا الثوم يابس مطحون واللي ما عندهمش يديروا الثوم كيما انا. هذا انا عندي بصح البنات بغيت ندير هذا الثوم باش يعطيني قو شباب. المهم البنات كما تشوفوا رابيت زوج رسم تاع الثوم. من بعد غادي ندير معاهم الكوزه مطحونه البنات، ندير معاهم الملح وندير معاهم كوزه مطحونه كيما غادي نوريها لكم. هذه انا نشيها مطحونه وندير معاهم شويه حرور البنات فلفل اسود. وغادي نخلط كل شيء ما غادي ندير لا فرomاج لا والو. وغادي نخلط يعني في هذا لاباري ما غاديش ندير فرماج. وكما قلت لكم ندير كوزه وندير الحرار وندير الملح والثوم والكريم فريش ليكيد. هذا مكان البنات. وكما تشوفوا نستفها مليح باش تجيني متساويه. ومن بعد نفرغ هذاك لاباري اللي درناها نفرغها عليها كاع كيما هكا. ونجيب فرماج طحتيفلات. هنا البنات تقدروا تكتفوا غير بهذا لاباري ما ديروش فرماج طحتيفلات بصح بالفرماج طحتيفلات البنات باسكو هو يذوب تجي فيه بنه شابه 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 بزاف. كما قلت لكم حاجه اقتصاديه وماشي مكلفه البنات. ميم اللي ما عندكمش فرماج طحتيفلات تقدروا ديروا فرماج تاع الفايه بس حتى في الاخير حتى كي تحسوها طابت تقدروا ديروها باش يذوب عليها باسكو باش ما ينحرق لكمش. انا نضاني نديرها بهاد الطحتيفلات البنات وتجي ولا اروع صدقوني قسما بالله تجي بنينه تدير فرماج كاع يذوب. وهذيك البطاطا تشرب كاع داك الفرماج تجي شابه بزاف. وكما قلت لكم خفيفه وما تديش الوقت. هذا مكان البنات.
المهم راكم تسمعوا في الحس تاع البطاطا راها تنقلى. راني في المونتاج ونقلي في البطاطا. المهم كما راكم تشوفوا دوك ندخلها في الفور على 200 درجه صافي تحمر وتذوب عاد نخرجها. هنا تاني ندير لها شويه فرماج في الوسط يعني هكا في الجناب تاع البطاطا باش هكا تعطينا واحد اللون دوغي شباب. هذا ما كان البنات، يعني هذا هو الحشا تاعنا خفيف كما قلت لكم. معكم كنا تقهوينا بالبريوش دوك راهم شبعانين. وهنا البنات غندير لهم تحليه تاع تيراميسو كما راكم تشوفوا. نحتاج 3 حبات صابيط، نحتاج كيسموه ماسكاربون البنات، نحتاج السكر صفار البيض، المهم راكم عارفينها. هنا البنات درت 3 حبات تاع صفار البيض، غادي نعزل الصفار على البياض، وهذاك البياض غادي نقلبه نحاوزه اليوم. غادي نقلبه نحاوزه، غادي نطلعه البنات نرجعاه بلاش نطلعها كاع البنات، ومن بعد تشوفوا الخطوات اللي رايحين نديرهم. وهنا البنات بغيت نشكر في هذا الفيديو، بغيت نشكر البنات البارح اللي دخلوا وشجعوني. مالغري البنات صراحه التفاعل عندي قليل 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 بزاف، بورطوني نعطيكم كاع شي عندي، راني نتقاسم معكم كاع شي عندي، وبورطو تقولوا حنا نبغوها حنا تفرحينا حنا. التفاعل عندي قليل دوماج للاسف. ما فهمتش على كاين شي دي فيديو نشوفوا في اليوتيوب تافهين عندهم مشاهده، وكاين دي قنوات منفعه وما عندهمش مشاهده. الا غالب المهم انا نبارطاجي حاشي معاكم من بريده تاعي من قلبي نعطيها لكم، وانتما يعني ميرسي بوكو لكم تدخلوا عندي وتدعموني. هنا كيما راكم تشوفوا البنات طلعت داك البيض وهذوك 3 صفار البيض جبتهم، غادي ندير معاهم 3 مغارف هكا كبار تاع سكر، ومن بعد البنات غادي نطلعهم مليح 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 حتى البيض تاعنا يولي ابيض ونحس القوام تاعه شويه عقاد البنات. يعني هذه هي لاستيوس تاع البيض اللي تجي في التيراميسو، وندير معاها قد مغرف كبيره البنات تاع فانيلا سائله باش تروح لي البنه تاع البيض. بزاف تاع الناس اللي يقولك ما نبغيش تيراميسو باسكو فيه البيض، هو تيراميسو اصلي البنات يجي فيه البيض كيما هكا. وانا البنات هاد التيراميسو غادي نديرها بالشوكولا، ما غاديش نديرها بالقهوه باسكو ولادي ما يبغوش قهوه الكو تاع القهوه، دونك غادي نديرها بالشوكولا. وهذا التيراميسو غادي نديره لنهار السبت باسكو دروك ما غاديش يقابلنا الوقت باش غادي ياكلوا، فوالا غادي نوجه لنهار السبت باسكو نهار السبت عندي جورني شارجي ثاني البنات. كيما راكم تشوفون بعد ما طلعت الصفار البيض ضربته مع السكر اللون تاعه صغير، غادي نجيب ماسكاربون كيما راكم تشوفوا البنات. هنا اللي ما عندهمش ماسكاربون تقدر دير كريم شانتيي طلعها وديرها في بلاصتها، هذا المكان. يعني كاين سوليسيون اللي تبغي تخدم هذه التحليه. وهاد التحليه البنات سيرتو في رمضان تجي شابه تاني مر رمضان هكا يجوا عندكم ضياف ولا تبغوا تسحروا بها ولا تجي شابه وخفيفه بزاف بزاف البنات. المهم البنات كيما راكم تشوفوا درت الماسكاربون مع الصفار تاع البيض ثاني خلطته مليح مليح يعني حتى يجي نسوقع ندير صاي ما غاديش نخدم بالباتير. وهنا البنات غادي نورمالمون انايا ندير نفرغ البلونش هذاك الخليط في بلونش غير بشويه، بس انا البنات عندي هذا كبيره غادي نفرغ كيما هكا نقعد نخلط باسكو ما غادي تخلطوا نقعد هكا ونخلط ونحصل على خليط يكون متجانس البنات. هذه هي البنات، وان شاء الله البنات يعجبكم هذا الفيديو يعني تكمله. اصلا اليوم البنات فاتيغي وما عنديش المورال كاع باش ندير هذا المونتاج، مي قلت معليش نحطه باش يكون الجزء الثاني باسكو انا البنات يعني كي ما يكونش عندي الدعم في الفيديو اللي قبله هذا يطيح لي فيه المورال، ما عرفتش علاش يعني ما عرفتش والله ما عرفتش علاش التجاوب خطره يكون خطره ما يكونش، والله مازال ما فهمتش واش المشكل راه فيا انا ولا المشكل في الفيديوهات تاوعي ولا ما فهمتش. المهم البنات هنايا قسمت على زوج كي خلطتهم مليح، قسمت على زوج، واحد غادي ندير فيه نوتيلا واحد غادي نخليه فاني هكا كو فاني باسكو مادام درت الفاني ينعد كو فاني تسمى، واحد درت فيه نوتيلا كما راكم تشوفوا، وواحد غادي ندير فيه واحد درت فيه فاني واحد غادي ندير فيه نوتيلا وغادي نخلطهم في زوج البنات. وتوك تشوفوا الطريقه كيفاش رايحه تخرج لنا يعني التيراميسو جينا الشباب بزاف البنات وطريقه سهله. كما قلت لكم انا في بلاصه القهوه غادي ندير الحليب مع الكاكاو يعني مع الشوكولا وغادي نخلط كيما هكا. نتوما تبغوا ديروا كيما هكا وديروا كوتا قهوه ديروا كوتا قهوه، انا نبغيه بالشوكولا سورتو الاولاد تاني باش ياكلوا. المهم البنات كيما كتشوفوا غادي نجيب البسكويت تاعي
وغادي نبقى نشمخ وندير بالطبقات. وهكا رايحين تشوفوا، غادي نخليكم مع مقتطفات حتى نكمل اخر. رايحين تشوفوا الطريقه يعني تشوفوا يعني الطريقه الاولى غادي ندير بسكوي هكا نشمخه ونديره في البلا. وهنا تبغوا ديروا بلا البنات كل واحد يدير بلا تاعه صغير، يدير بلا تاعه صغير، واي واحد كما يبغي يدير. انا درت بلا كبير هكا فاميلي باش ما نبقاش كل واحد بلا تاعه. سيرتو قلت لكم البنات كي ما تكونش طالعت زعما على باش ندير حاجه شغل عييت. اون بليس دي سا كنت نقيت داك النهار الفور، كنت صراحه عييت وعاود طلبوني ثاني باش ندير لهم تيغاميسو، دونك درتها لهم بصح كنت عايه. المهم البنات كما قلت لكم يعني هذه هي الطريقه اللي انا ندير بها التيغاميسو. وهنا من بعد فرغت درت البسكويت تاعي، من بعد درت عليه الفاني هذاك الخلطه تاع الفاني اللي قسمتها. من بعد نفس الطريقه راح نعاود نديرها، رايحه ندير البسكويت ثاني نشمخه بالحليب. والطبقه الاخيره هي اللي رايحه ندير فيها البنات النوتيلا. كما شفتوني خرجت البلاط تاعي من الفرن راه طاب يدهاك ويدهاك. سيرتو البنات المراه اللي تكون تخدم برا وتخدم في الدار والله غير بزاف ونبارطاجي معكم اي حاجه ان شاء الله البنات، غير الدعم تاعكم هو اللي ما تبخلوش علينا. فوالا البنات هذه هي. وكما راكم تشوفوا نقعد ثاني نكمل طبقه طبقه هكا حتى نكمل كاع البسكوي اللي عندي. فوالا البنات نخليكم مع مقتطفات من بعد نرجع معكم. فوالا البنات كما راكم تشوفوا من بعد ما كملت نص البلا كاع درته من الفوقه، يعني نغمس في داك الحليب بالكولاكاو بالشوكولا. وندير من بعد من التالي البنات طليت كاع هذا الليكيد تاع النوتيلا اللي درته التالي. وغادي هنا البنات ما غاديش كما نقولوا ياكلوه اليوم، غادي حتى الغدوه غادي ندخلها في الفريجيدان ونخليه حتى يجمد مليح باسكو راه فاتنا الوقت، راه 7:30 وما غاديش يلحقنا. وهذا هو البنات البلا تاع البطاطا تاعنا. شوفوا كي جا ما شاء الله جا طايب شباب وبنين. هذا هو التيراميسو. دوك ندخله البنات في الفريجيدان باش يجمد ويحكم في روحه. يحكم في روحه شتو ولا يحكم في روحه باش يتزير مليح البنات. وفي الاخر دوك نوريكم. وهذا هو البنات هذه الغدوه الصباح البنات. شوفوا التيراميسو من بعد ما جمد وشرب لنا كاع داك لاباري. شوفوا البنات كي جا تقدروا ديروه حتى في رمضان تحليه البنات يجي خفيف وبنين اقسم بالله ولا اروع كما ولفتكم. نقول لكم البنات هذا هو الفيديو تاعنا اليوم. ان شاء الله يلقاكم بخير، ونقول لكم الى اللقاء الى فيديو اخر. البنات ما تنسوناش بالبارطاج والدعم ولي كومونتير الشابين باش حتى هنا نبارطاجوا معكم اي حاجه في حياتنا. سيرتو ماجد يعني راه يتشجع بزاف كي يلقى دوك لي كومونتير تاعكم. ونقول لكم الى اللقاء الى فيديو اخر.